يا مساء الخيرات، يا مساء الأنوار، الأحلى وأغلى متتبعات قناتي، قناة سارة كويزين. أهلا وسهلا حبيبات القلب، وش راكم البنات؟ حبيت نطل عليكم بعد غياب طويل، توحشتكم البنات وجيت نطل عليكم بحاجة بنينة خلاص، عبالي الطلة ذي راح تعجبكم. هيا حبوبيتي نبدو على بركة الله، بسم الله الرحمن الرحيم. البنات نبدو في ال recette طول. لهنا البنات عندي صدر دجاج طيبته في صوص ابيض، وكلنا البنات نعرفوا كيفاه الصوص الابيض، ودوك نخلي لكم طريقه تاعو في صندوق الوصف. لهنا البنات عندي حبتين بيض طيبين في الماء. لهنا البنات عندي كمية من fromage râpé، كمية من الزيتون الاسود والاخضر، كمية من المعدنوس. لهنا البنات صدر الدجاج تاعنا بعد ما فتته لهنا بال batteur. لهنا البنات نبدو في les épices. بعد ما فتت الصدر تاعنا درت ليه ربع ملعقة من الفلفل الاسود، درت ليه ربع ملعقة من الكركم، درت ليه ربع ملعقة من التابل والكرويه، ودرت ليه قرصة صغيرة البنات من الزيانه، ونخلط مليح البنات حتى تدخل les épices تاعنا في الدجاج. لهنا البنات عندي حبتين البيض البنات مقطعين. ولهنا البنات عندي كمية من ال fromage râpé يكون من النوع الممتاز. لهنا البنات عندي زيتون اسود واخضر. ولهنا البنات عندي كمية من المعدنوس. البنات جربوه راهو كراطا يهبل يهبل البنات، بما انه البنات شهر شوال وصمت حبيت نديرو البنات. هيا حبايبي لهنا عندي صوص تاعنا هذاك الابيض البنات، خليته حتى عقد خلاص وزدته للخليط تاعنا. لهنا البنات هاني نخلط مليح في الدجاج تاعنا باه يدخل فيه هذاك الصوص الابيض ويهز البنه تاعو. شوفوا البنات كيف دخل فيه مليح. البنات جربوه راهو يهبل يهبل البنات. هيا حبايبي لهنا البنات عندي 8 بيضات البنات. اهم حاجة في الوصفة دي هو البيضة البنات، اللي باه ديروا باقل من 8 بيضات ما كان لاه تقلق روحها وتديروا، مش راح تجي ال recette نفسها. السر تاع الكراطات تاعنا لهنا في البيضة البنات. هاي البنات درت البيضة الاولى والثانية والثالثة والرابعة، وهذه الخامسة وهذه السادسة البنات. ونخلط البنات ونشوف. بالنسبة للي باه دير quantité صغيرة وعندها ال moule تاعها صغير قادر يكون البيض انقص البنات. لهنا البنات السر تاع البيض تاعنا يلزم الخليط يكون جاري البنات. شوفوا البنات لهنا الخليط ومازال مشو جاري البنات. شوفوا هاي البنات هاني نحاول لهنا نزيد بيضة اخرى. هو البنات الكراطا ذا يهز 10 بيضات بكل بالبيض اللي مسلوق. هاي يا حبايبي لهنا هاني زدت البيضة 7 البنات. شوفوا البنات كيفاه الخليط تاعي جاني جاري. بقت لي بيضة c'est pas la peine نستعملها. هيا حبوباتي لهنا عندي الديول، لو لهنا تكون تاع تونس البنات، هذه ابهى نوعية تاع الديول تاع تونس بالنسبة لي انا نستعمل فيها هي، وحتى الديول تاعنا تاع الجزائر باهيه ماشي مشكل. هيا حبايبي لهنا وجدت ال moule تاعي ووجدت كمية من الزيت النباتي. لهنا البنات نبدو في مرحلة التوريق تاع الديول تاعنا. هيا البنات لهنا ندهن ال moule تاعي بالزيت، واللي حابت البنات تخلط دير زيت وزبده ماشي مشكل. بالنسبة لي انا لهنا استعملت زيت البنات malgré عندي زبدة، بصح حبيت ندير كيما هكا لاي واحدة ما عندهاش زبدة في الدار. هيا حبوباتي درت الورقة الاولى تاع ديول تاعنا ودهنتها كيما هكا بالزيت. جربوه البنات صدقوني راهو ابهى طاجينه البنات تعمل سوق راهو يهبل يهبل. هيا حبوباتي نزيد الورقة الثانية البنات، وشوفوا الطريقة البنات ما زدتهاش كامل، خليت النصف تاعها الاخر جاي برا البنات، درت نصف تاعها في ال moule ونصف الاخر خليته لبرا. هيا حبوباتي شوفوا البنات لهنا الطريقة واضحة، هاي لهنا الفوتو واضحة خير البنات باه تفهم. شوفوا البنات، لهنا استعملت 3 ورقات من الديول، ولهنا البنات زدت الورقة الرابعة. هيا حبايبي، لهنا البنات راني صايمه، درتو نشهى فيها البنات، درتو هو ودرت معاه شرب. هيا حبوباتي، شوفوا البنات لهنا الطريقة كيفاه. لهنا البنات الورقات بكل استعملت 5 البنات. البنات وكل نحطوا ورقة يلزم نورقوا بالزيت. هيا حبوباتي، هذا الاوراق تاعنا كيفاه درتهم. لهنا البنات والخليط، شوفوا البنات الخليط كيفاه راهو جاري. ونعاود للمرة الثانية البنات، اللي باه يدير الكراطا وما يدير يكثرش فيه العظام، c'est pas la peine يتعب روحو البنات. انا كنصيحه ليكم راني نعطيكم les recettes تاعي ونعطيها لكم بكل اسرارها. وما تنسوش البنات ديروا لي j'aime وديروا لي abonner، ما تبخلونيش البنات كيما انا ما نبخلكمش، ونعطيكم الوصفات من كل قلبي. نتوما ثاني اي وحده تفرج les vidéos تاعي دير لي j'aime. شوفوا البنات لهنا راني نغلق الاطراف تاع الديول تاعنا. هاي يا حبوباتي، هاي البنات. وما كان ليه البنات اللي عندها الفرماج تقول لك نزيدوا الفرماج، ما كان ليه ال fromage râpé في بالغرض البنات، يكون برك نوعية ممتازة البنات. وهو ما كان ليه ديروا ليه الفرماج، راهو اصل الكراطه كيما هك. بالك واحدة البنات تحب تزيد من عندها الفرماج تقول لك عندي، ما كان ليه انا ثاني عندي الفرماج غير ما حبيتش نديرو، درت fromage râpé برك. واللي تحب مثلا تحب البنه شوية تزيد، تحب تزيد، هذه حاجتها. من احسن ما تجيروش. هاي يا حبايبي، شوفوا الطريقة البنات تاع الغلق كيفاه راني نغلق في الاطراف. لهنا البنات نزيد الحبة الاخيرة البنات. شوفوا البنات كيفاه راني ندخل فيها من الجوانب. شوفوا البنات كيفاه راني هزوا البنات ما تخافوش. والبنات المبتدئات دوك نخلي لكم طريقه الصوص في صندوق الوصف. هيا حبوباتي، لهنا غلقت بالطبقه الاخيرة وهاني ندهن لهنا بالزيت. وحاولوا زيت البنات ما تكثروش، juste بركة حتى تشوفوا الورقة شوية تبلت، هذا ما كاين. هاو الكراطه تاعنا البنات لهنا نحطو يطيب ونرجعوا. لهنا البنات هذا الكراطه تاعنا تاع الملصوقه، صدقوني البنات راهو من اروع les gratins البنات، راهو يهبل يهبل، جربوه ما تندموش. واللي جرباتو تخلي لي رايها في التعليقات. واهم حاجة البنات ما تنسوش ديروا لي j'aime و l'abonner. شوفوا البنات كيفاه يفحفح، شوفوا كيفاه يهبل. هيا حبوباتي نقول لكم بالشفاء وفي امان الله.